ال rose وال bleu. لا الابيض الاسود بحسهم هيك، مش الغامق. بحس الاسود ما في احسن ملك الالوان، بحس الابيض كمان ملك الالوان. بحس انه لو لبستهم بيلبقوا علي، انه الاشياء بحب لما بشوفهم هيك باشياء، مثلا الابيض هيك، بس اكثر شيء بحب الابيض. مثلا بغرفتي بحب ديكوري يكون كله ابيض، بحب كله كله ابيض، مثلا بغرفتي كله ابيض، فهمتي؟ ايه ما بعرف. انا بحب اللون ال bleu bleu nuit. مش هيدا. ايه ال bleu nuit الكثير قاسي. لا مش القاسي، ال bleu ciel، السما. ايه bleu ciel، بس مش مثل هيدا الطقس لما يكون بالصيفيه، من هذا الازرق شوي. بعرف انت شو قصدك، قاسي شوي يعني مش غامق مثلا bleu ciel، بس مبين منيح مزبوط انه bleu. بعرف. طلع لي حبه هون بمنخاري كثير عم توجعني. انت هيك كثير هيك حبوب، مش كثير، بس انه كثير مبينين. ليه عملتي لهم هيك؟ ما عم بفهم. لانه كان فيهم عمل بدي اشيلهم، شو بعمل؟ قلت لها بالدوام ما عم بيجوا. كان فيهم شو؟ عمل يعني معبيين مي، معبيين اصفر. طب ليه عملتي لهم هيك؟